هل ترك القراني قناة الولاية واشتغل على عوام الشيعة في الكذب والدجل والتدليس؟ خرج علينا في مقطع فيديو زاعما أنه يوجد آيات في القرآن الكريم من يقرأ هذه الآيات تخرج له كنوز من الأرض، وهذه الآيات تخرج الغاز من الأرض. بمعنى أن الشيعي إذا قرأ هذه الآيات في مكان يتجمع الغاز ويخرج له. وقبل أن يتم القبض عليه وهو يكذب ويدلس، لأن الشيعة سيسألونه: وما هذه الآيات؟ أخبرنا بهذه الآيات. فقال: لكن هذه الآيات لا يعلمها إلا الإمام الغائب، إمامهم المهدي الغائب من 1200 عام. طيب يا كاذب، لماذا تدجل على عوام الشيعة؟ ماذا ستستفيد الأمة حينما يخرج مهديك في آخر الزمان بهذه الآيات ويخرج الغاز؟ هنستفيد إيه وهو خارج في آخر الزمان بالغاز؟ ماذا سنستفيد أو ماذا تستفيد الأمة بخروج مهديك في آخر الزمان بهذه الآيات ليخرج لنا الكنوز؟ ولماذا لا يخرج مهديك يعلمك هذه الآيات أو يعلم مرجع من المراجع هذه الآيات؟ يكذبون على عوام الشيعة. في آيات إذا قرأتها تنشق الأرض ويطلع الغاز. في من يعرفها؟ الإمام المهدي يعرف. إذا قرأتها تنشق الأرض ويطلع الغاز. في من يعرفها؟ الإمام المهدي يعرف. يا علي القراني، القرآن ليس كتاب لعب ودجل كما تفعل بهؤلاء العوام. علمهم شيء ينتفع به من قراءة القرآن قراءة صحيحة بتجويد، أو من تفسير صحيح للقرآن الكريم، ولا تعلمهم هذا الدجل وتكذب عليهم عمائم مزيفة.